هذا اديداس لك لابسها اللي شاريها لك باباك ب 500، ب 400 وب 700. 700 قلت لي هذه ما شراها لكش، بحال هو تزيدوا عليه الدراهم ولا وشراها لك. هذه قلعها على روحه وشراها لك، قلعها هكا على روحه وشراها لك. على بالي بلي كاين فيكم بزاف هنايا اللي باباه والله ما شرا كسوه تاع العيد، بصح شرا له كسوه تاع العيد، صح ولا لا؟ كان اللي قالها على روحه وشراها لك، بصح علاش شراها لك؟ علاه؟ شكون يبغيك؟ وانت من يبغيك؟ شنو خصك دير؟ تقرا. او ماشي هو يعطيك في تنيسه تاع 700,000 اللي راهي خدمة تاع 3 ايام ولا 4 ايام، وانت كي تجي هنا تجي تلعب وترقد وتلعب في النيبلو. خاصك باش تقرا، خاصك تفرحو وتجيب معدل مليح وترفع له راسك، ماشي تجيب معدل 5 ولا 6 ولا حتى 7. واش معدلها؟ او كيما هو قلعها على روحه وفرحك ودار كيف كيف مع صحابك، تفاني اقرا وتجيب كيما صحابك الاخرين اللي قتايا. وهذاك اللي انت عندك تنيسه 700، صاحبك عنده 700، علاه فاني هو اللي من هو يجيب 9 المعدل، انت فاني تجيب 9. لازم تزير روحك، تجتهد، تقرا، تحل تمارين. انا نعطيك تمارين، اش دير لهم انت؟ عاودها عاودها، نعاود ونعاود ونعاود، من لا مشي اليوم غدوه ولا مشي غدوه ما غد، حتى وين صاينسب الحل نولي انا تلميذ مجتهد. لان الاجتهاد يكون عن طريق.